بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Sourate Yusuf. La première leçon, c'est du verset 30 au verset 53. Inch'Allah ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول وكنا مع الشاهدين واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم ولا إله إلا الله فاستجب لنا ولا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وما كان محمد أبا أحد من رجالكم فآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك عفو تحب العفو عنا. أعوذ أنا جنگر فيما بالله أتدارا من الشيطان أخذنا جنگر شيطان غالب الياغيما الرجيم. شيطان نخمر في الدماء ونسيرا الخانة بالإنجلابين. بسم الله قال اركبوا فيها بسم الله مجريها موسى إن ربي لغفور رحيم. الرحمن قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا سورة يوسف نه أكبر mun fa fara fe ayatu musa andin mahika نعم. alquran sura bi na kan fasara kono gwa ko yusuf na ba kibar da ta na kan ko ba ko ina ka al makulu ba fore koyi mai ne sai ta fe da bilal na ga singere no ina ina ka ba ngas mun yusuf ko kafin mun fambara fa na fambara sake ne ma kulo ta mun fasara fe kalkala kan fa أنا وقال نسوة جنان دينا فلكورة في المدينة أو مصر كابيتال كوي من جنا دينا غير امرأة العزيز. هنا بريمير مينستر عزيز نقول نعم يلي كمان تراود فتاها عن نفسه. أساسوي نحن بلاغي أغاكوي كمان فوق أساسوي نجي فيلم أساسوي نخي أبلاغي أو أغاكوي كمان فوق قد شغفها حبا. أنا أخاك بركة الناس نما في دخل من جاء سابر ولكن أنا أخاك من جاء بردوسو نعيلي أخاك لي كنا سوسوي نخا أخاك بركة نما في دا يربي كنا أخاك بكرة أخاك إن لكن أنا موتا نغانكي لنراها أنا موتا زليغة تندوغني في ضلال أنا في البغانتيا نمكي مبين. نغم مكان نغي خطأ واضح كان تاني نغم مكان نغي إذا كيف تحب عبدا بس من جدينه بريمير مينستر خاجي نتن نوما كوني خبي كانوا ديدي خبيرا أخا كوني خبي فون وهي في شرفها هاتي دي بس هذا النبي بريمير مينستر نخاجي jadi yana kan na tambaya tamuna mato atamva bila akako yin kabe nan fawala gine da na inna fi dalal mubin na ga ta tambaya ne ku ne فلما سمعت بمكرهن kabinna jali ga tubara gigine ha khilkane me ha dabari bala me khilkane na kan safa fari ta ku أرسلت إليهن أنا لا خير أخي خمة
أنا خير أخي قوما وأعتدت لهن متكئا أنا دون سن يا لبي متكئا مغي كيلو ما نحن دوني كيلو ما ها يا لبي وأتت سكينا etofa ana afina neso كل واحدة keren bilingira منهن nakine yam bela men parce que to bela krikane to bela réunion naba e bum ba krikane fera afanna ga plan bata monte kore na kan ku goma itamba plan be bela to na to ato invitation naba don se nana min se nana don se nana ne mu don mamu ku foi kai kabane sinde bela to ha afa fina khayan ki to fa afa asuyira afa isa gosa na don se nan kalma وقالت gine to ge malande fa don se don fe bara folo na yali ga na masin kore اخرج عليهن ana sa gai ko yin kamar na Allah ga sai na yusuf masagat la to fai abarge ma khir de kore ana ga kurja alin nan ba bin ye tagiba min ye ma ba kada فلما رأينه kabi gine na ga aw sayyidina yusuf to kore أكبرنه afai na ga boya na ga fin di fe ku boy da fa وقطعنا أيديهن ina ga yamfa ma kore he na ga bel kai kulan ina ga bel kai ma khaba وقلنا لكن أنا بس حاشا لله حاشا لله أنا غسنينا أنا به ما هذا أنا فتاكني ما هذا بشرا أنا هذا بدي منايدا أنا توهيكي نعم بخير كمية إن هذا أنا سيس منايدا إلا ملك فو ملك كريم كان قام فينا ملك فني لجماله أخاته فين صبر وما وهب الله من حسن وجمال في خلقه وخلقه أنا أنت لا برا داكي فين هم سوي فتبند كينيا ما تو فين كينيا ما أنو يوي فين كينيا بلا تو لنا تجيني نركابا ما نحن نو ولا توي هذا ما دمويا جدا ملك نيجي قالت na yali kana amasin ko na parce que na mena na yali ka ba fa ko ne na be me ko na tumbi ya sa fa fa na yali ka dalla amasin ko re bine barke bel kai kabadi فذلكن الذي ana amba ina na mehira لمتنني wandan gali kana wan yala gere فيه na kama fela هذا هو الفتى الشبيب ina fon ke so faida الذي لمتنني في حبه ومراودته عن نفسه وان قال كان انا هم ما كانوا تيا كافيرا ام بلا كفور ولقد راودته انا غمول فنبوبل لقد راودته عن نفسه انا متمر بلا فور بلا كتا اخاي تسنسمو فاستعصم كنا متينكي براتر تنغم متينكي ما خلي دانكو ما فينا كان متينكي درباري وإن لم يفعل ما banga falo be be ka yusuf mo fera ba آمره nda ya mara da fe na kanna nda kan fe fe aleki لا يسجنن maran kale fa me ne sa de gele tebu ولا يكون wala yakunan amam fa me ne finni de من الصاغرين awa me di ku bi da kan botara ba bala me afef afbini son firi nam falari bala me la yushlananna wala yakuna إنما نون المؤكدة ها نون نخم في مبينيا نون المؤكدة نون المؤخفة لا يذهبن فاسكة بلا من نسمى بودين هنا لا يذهبن بلا تو نتمر تخفيف ولا في النام فلا أنا ما نغنى أنا نسمى سوق وسجلي سافر نتم فعلا نبكا فأنا في نفهم يقولي لا نتم فعلا ما أنا تو أنا غير ولا يكون أو نتم في نجم صوبين أمو point دو نتم فعلا بيلا أصل نبي الله يوسف أقول في تام نتم معي نعم فعلا به أنا ما كتبت أنا سجلي أنا لا إيش أنا فوي سجلي ولا يكون
ويكون من فهم في الندي من الصاغرين. نخدي كوري نخبط نبا. نعم. كبي نا خديجة تبارا نا زليخة تبارا يكون كوري مسين سيدنا يوسف بقى أنا غيمة أمام النسوة جنيه المجتمعات به نخيم لانك خمة ومن هذا فزع إلى ربه أنا أقول سا أماري مكوري بيقال سوي مكر هذه المرأة ألقوا أماري غارك كيسي يجيني خاد بريما قال النبي الله يوسف أنا مسيفا ربي أنا غير ماريو السجن أنا غير سافي أحب إلي أنا نفن جمع مما فيرا يدعونني إليه. جنيه غير ما فينا غم بس جنيه دون كيف مرسا يعني قد يرفع يبين مرة تون جامو كوني فاقا يدسا أما أخا باترون سابو نناتو أنا غافي نيجي مغربي مما نغفيرا يدعونني يجني كلمة إليه فينا غم وإلا تصرف كيدهن أنا ألا خامو يجني غادا بري بايغا با عني تانيي غادا بري با مفاري أصبو إليهن وأكون من الجاهلين. في كل ترندير الآثمين لغاية المسلمة بارتكاب معصيتك أو إغا ما تندي أو صبر. وأنا نحن فينا ملاكنا ناناتو بما كان نريان كان نبي نياما أجل نعما بهاي نساكي جالكم ويرسا فاستجاب له ربه. أنا نبي الله يوسف أما أريد أن أخذ وأوتوه وصرف كيدهن أنا أجيني أخذ بري إنه أخذ كمبلو باكورة أنو أما إنه هو السميع. نحن في النغمير من قال الوقت عن العبادة كويني خاما سيئ ودعاء عبده يوسف أنو يوسف محمد وأولا العليم. العليم أتمم في النغي لن من قفلنا فيرا بأحوال وعمل عباده كويني إخاولي أمين هذا بني أبدا لنا أبدا لنا أنا غير بي kibara won karam adama dinu ina kama curiosité bera be temo yetema awama ne fe anyana fula fe na fa kana ibe bera to adama di fanda ki nan ne ana fe na kan bari na kada ne fa kana ibe adama dinu curiosité nan da inu lonni fe yina lonni bo tanaki bera me ana ga be ana ga سيدنا يوسف نعم أنا قام ونبيمته وناتو منه جنيه سينا لانخيما نخان لخم فوق بيه نعم بدأتو جنيه سينا لانخيما نخان لخم فوق بيه نعم كنا كيف هين بدأتو الدم فامونا مفير خاندي ألو خمير خم جانا نعم شهوتي خمينا رخم دقيقة نعم جنيه ما رخم يولا نعم سيرة فما بيرتوم ما فوري نارا مغا سمت يتوم من أمكيننا بيرتوم أنا ربي نبي الله يوسف أجيني ننفس على تعالى متاني فيني يفهم برسا كا أخاي تسا نازلي غسكو أنا ما رب ما أجيني توم دونكو أنا أجيني ننفس أو أنت لا تمتن فيه نعم بس من ولا فيها أنا كم ميات نلقى أنا لم يكن في أموات لا كلون كيما كل فيها خليم أخا توغلي أخا كونكوري أنا هذا هدي خميس من كلون تام بننا توما أسمع حرام نعم كل خميس على سوابه على سوسي نغنى أفرتو مما نمكم مندم كل نعم نعم إبراتو نعم نناتو أمو لما نخان خلان أنو نخان مخرا وقالوا كياكي
ka نعم wani ma duke ya karen da ta mata ni fiye نعم ko da ma kulun inda da ala ka kokori kula ka so be ko نعم na ثم ana na bin nan din dan gi hambi kore بدا لهم ana la yuna ma kenen kore minge aziz misrabe من بعد ما رأوا الآيات tanna mallam mai to bara ka bar ko to kore bana to kuma to bara fe to re fe non dira sende yusufa ina na an kisiri alo sede na khaifa aya khwari نعم ليسجننه ana fungai di sa geli حتى حين hawo hatinde alko ta ga makin beli fa ba fe mu fadan mu ko salan kata ki ba نعم نعم an ne salan nan tagi kuna bara ni fa بنبلا abara go tarafa ha yusufa ka ma fanyi bara go ta ku kore نعم awa anana wannan men kai di sa geli hadda hin hawo hatinde fe kama kin bilkena ودخل فتيان aw esaki nan nake geli wada kana fata yani ana fon ke filim fanna sofa معه السجن nabi allah yusufa fo wala sijina geli ko ato sa geli amubu ne na ka akhi filin sanan fon ke filim fanna sa geli نعم ne tuhuma so ne na tuhuma nan ku ko komplon da ba fira mengera نعم wala me نعم ne firi bore nan mengera tami gam bore nan fam aha bere sunuma نعم ibra to ya boy so ye ne fa e ga menge poisonné نعم mal commissaire wala me Non. ya premier ministre am fara ni ha bore fa do bore na poison sa don se bore na ga na tamu c'est ça aha bere ko e to bara fasiga don se la نعم yi bore na mu sai sare agbe na ga wa na akol menge na do on te fini fama te de mo bin na ma ana ga menge ba na ma do ni ana ko poison sa الله أكبر bore fa na ga ana no ana ta ga girma ana ga fambe ana poison sa ga fambe fa ma be de mu ibara to نعم menge na ga yi cende tungu fa ana ga yi tami tungu na ga sa bare kuma No. bare do mu de na na fa ibara to الله أكبر menge na ga ko bana إذا ما في معنى ana ga ma kono نعم fo firbin nan sama geli ha benu tribunal ko maki titemu na awan kai sa geli No. ne nan nu sayyidina yusuf na geli مرحبا قال أحدهما ne firin ne nan afala kore إني wala me ne to wala to sayyidina yusuf نعم a fefa yi da ba mai geli kui نعم wala to No. a dan kun kai ay masuga fanya nana to ina kai kun sama ki bore na ga inna na kan tan ga yiki أراني ana nan ya ta kan to ne أعصر خمرا mere sulufe mara to mara benyi man sana mere sulufe وقال الآخر bore tan na kai إني ana tan na ga yiki أراني nan ya ta kan to ne khiye kui أعمل خبزا awa jamin de do hunku فوق رأسي fa ko ko ni fa amin fo kala si ku da jami ko de do hunku نعم تأكل الطير منه awa ko ne fa da jami madum ko ne fa ma da jami na masan ku je hunku ba da mu fa na do hunku ye kui نبئنا ina be na mu fa ga ne umma ila mu ga khibaru بتأويله awa mu ga khiye fasalida نعم inna إنا ina mutan نراك sin guido min al من muhsinin المحسنين ay fa indina lakina نعم veramente No. io sa mu ko mo be ife fa ina ba mo ke ma ne be yitini kina نعم veramente No. na donc na to mo fa ko ma mo ga mo ga khiye ta gida ba مرحبا قال sayyidina yusuf mu khiye fasali sibeni sayyidina yusuf na ga be لا يأتيكما طعام ana wa kulumbe dan sin ne wo no ma fa de wotamma ترزقانه wono ma hargede na hanna yoni ba ubi nu mare fa ma don sai na kaina illa na ba kuma إلا نبأتكما fongo khibaru sinde بتأويله na don sai khafira
قبل أن يأتيكما بين دون شيء غفا نعم أنا نسمع أنا وتوتا أنا وندو ينام بتو تو أنا وندا مكان كينام دوم نعم بلا نعم تو أنا أوا بونكانيا نام دوم بلا تو أنا كم بس دونا له ناس دون شيء مو ينام فا لو كاي أسير سو ولسين ينام أي ما كلهم كنا أنا أبغى نكان نبي ذلكما أنا فين نكانكي مما أنا فين نلقى ما علمني ربي ما هي بدنا نقول فين نكان ما هي نلون فيهم إني أنا عندنا غايكي تركت ملة قوم وقول ندم غير نما الدين لوكنا لا يؤمنون بالله نحن مدعنا يا غرما وهم كافرون من كافر يا كوري بالآخرة كان أنا كياما أنا مصر كياما نغير في المشركون هنا بانا نندينو شوي نمبتما يبقى ما أنا نيجي ندوني أنا كنت أمي نكادينرا واتبعت ملة آبائي أنا كنت أمبرا مبابي خادين نمفورا إبراهيم لا فلو بين مالي أنا بقولي نكام فلما كان بابا كافي فلو بين نكام خادين فلي نانا لانغ إبراهيم ما وإسحاق أنا غادي كما إسحاق ويعقوب أنا نفهم غادي كما يعقوب أنا لانغ أنت أمبر فافي ما ده غادين ntana na mfanya ما كان لنا أنا من سنة ما قدام بأبدا أن نشرك من شيء أم قدام نسيس نكفو بالله بالله تعالى ما نعم فنؤمن ونعبد معه غيره موسى بتبتو بافيدا على نعم سينا مفتنك مدام كادو خوتها موغا كوتا فقفا منك نعم ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس إذ خلقهم ورزقهم وكلاهم ودعاهم أمنها أنا نكي ولينا نكينا ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن نبي الله يوسف الصوفي جيل في بيت الليل نفهم فلو نوغتي نخم فلو نقره أرجوين يناس في النيابة كنا كلنا أرجوين في سفينة أو كان لك يا سدفين أنا لا جالي سافين قايسي يبغى غادي أولي أنا نقول بنا تنسى بجيل جالي تبغى في الدنيا جالي تنتظر نقول بنا وأنا نقول بنا قبل ساموسو بجيل ونقول أنا ما أنا لا قوم بنا فين أنا يسوع لا مسوي بجيل أنا مفهوم ويا ميريكا لانكيت أنا سوية أنا ميني أقول لك إن أنا ما أعرف يلي زار مولك أنا شو يلي بيفهم فين عملنا ما سمعت أي سمعنا مش ولا سايين وما نقولون آخر فصل فيفهم فين على نام في النهي ما هو هبة علم لدنيا لأن نرى نرام فتح مع العرش الهيمة ولا من هذا جزء تعبير الرؤيا من تعبير لنا نقي فصل الكتاب اللي موي نمر كتاري ندنا نسوي مالي مخيات أم فصل كانوا نفر وكان خير أنت لا خاكولون ينار أنا خالون ينار أنا قام في مملكة أنا غيبي وهاتي برين كان بوقت تنقو كاشون برين نمشين ألقوا يخلوا خيري باي إنا وكاشون ستديني إنا ما أبردي كاتنا كيرنا إخا نبروفيتي إبدا من نحن فرما مخينا نحن مخينا فربون بانغينا خيرو ما فريرة تيدي إنا لا ذلك كلمنا هو يعني 30 minutes مفاقن بيفلا والله نافع إيه كاشون ستديني نناتو ودعوة
أجفر بقولوا إلى سبيل ربك الحكمة والموعظة الحسنة نعم. أما إذا كان يارا كا نعم. أما إذا كان يارا نعم. من غير ما تمشي ده إكلم ما بيني نعم. من غير تمشي ده هكذا كذا إخا نمشي. بروفيتي نعم. نحن توبي من غير نفاقي خيرة كا نعم. إفاق خيرة نفسني نعم. كنا ربادي أمو كي يغفر سنة كبس نندي أتوقع لو كان ينسطو بخينا نهيرة نغير لندن تياسا نما با فون غير خلي غير توبي غير تو أنت على فين نعم. ومر نعم يه نعم. أنا رتيم يفهم بيني نغير لما نغير يتكلم نم كيسي يغام يشير كنا نعم. براتو بعد ذاك تنتهي إني تركت ملة قومي أنا ندمر غير مدينة لا يؤمنون بالله ندمو يقول جل تعالى نعم. نعم يا صاحب السجن يا صاحبي السجن كانوا تبدون دروتي ما كان يغير فلم نعم. بمودو هو الدنيا نعم. لنا رسول نسارة دينا نعم. يقولون دينا لا نفاني ب ولاتندي نعم. إنه بيع بين مرتين ولا بين نعم. دي بعدين نفافا قوي إفهم كورا كله نعم. أبو غاز كبير نعم. لنا كنا ولا نفهم لنا منا على دينك كا نعم. با بيع منا على نعم. مو بس كنافا مو بنا وكاجا سوتو نعم. أشوف دينا نخنا دينا مفانك كان نخنا نعم بيع بيع مسوات أتوينا نقول نعم. ولا بين نعم. والله هذا هو مالنا كاي من نخبي من نخبي نخبي نعم. نعم يا صاحب السجن يا صاحبي السجن نبي الله يوسف أنا بوري أنا ودم بوري جلماني فريه يو أأرباب متفرقون قوم غوري مارجي وياخي مارجي وياخ كان يا وياخي خير خير ننام فمبا أم الله الواحد كا أتلا كريم في إلى الواحد نقام في كريم من جرا القهار نقام في نير سم من جرا نقام بسم ما مخوت بقهار من كبرتو ما عندك شيء سهولما ما تعبدون أنا غيب أنا هو مسيسي بتماجي من دونه ما فيدا على إلا أسماء فوسي خليساخي سميتموها أنتم وتن خلي خبواسا نكي خما وآباؤكم أنو وبابي وتن سيينا أنو وبابي ونا خلي ني خبو واسا خما يخلي كينه نعم. يفينا نغسما أنا نسغا أندو بوخيما نعم. أندو فيدا أنا فينا أنا هذا أنا ولويا أنا ولويا ناني تاني نعم. ما أنزل الله بها من سلطان أندلم دليل في غيون يرغلو بروف يرغلو خي به نخم فيلا إن الحكم أنا من لا يغرو به كيتي من الدندما إلا لله كيتي من الدندما إلا لله فوالا أنت لا ننكرين بين كيتينا وقد حكم أنت لا يكيتنا نساغي نعم. بأن لا يعبد إلا إياه نعم. أسيسي بيتنا ما باتو فاتا أنا نعم. إذا بنتم فكل عبادة لغيره هي باطلة بتيون غنى ما سيبت بينهمنا أنت لنا باطلة نقول كان خينا نعم. يجب تركها لما نغلنا والتخلي عنها من غير مكونا فيها نعم أمر أنا نأتي على بريا بريتينا ألا تعبدوا أول ما سيسن لكريم بتو إلا إياه إلا إياه فاتا على كريم بيت نعم. ذلك أنا يا باقي وبلكي الدين القيم ننام في الدين ما تنقل قيرة على كريم بتفي الدين القيم ننام في الدين ما تنقل قيرة نعم. ولكن أكثر الناس ونمخي ويا خينا لا يعلمون نتمنى فينا نقولوا أنا تسبب ما سيبتي بتفيلا ويكفي بتما أنوني يوني يا صاحبي السجن توجي كوالي بيت نعم. أفا كروبا فا نعم. أما فبلين فا نعم. فاغا فما فينا غما أفا بمبنات كده بقى في يا صاحبي السجن أنا وتم بورجل ماني فرينيو أما أحدكما أنا وفرين دكري فيسقي ربه خمرا ندم فامن أخا باترون من دي بريرا سيطلق سراحه نفامن بيندي بعد 3 أيام خيس عن دنجي ويعود إلى عمله أقبل أخا ولما
عند الملك من جيفوي ويسقيه الخمر من سبيله في من جيما كما كان يسقيه من قبل قالوا الولي نخل بابا سنجيرا وأما الآخر أنا غافرين دي تنبولي تن فيسلب أنا غافرين تن باندي دي فامن نفقد إيسا وريما فتأكل الطير ننربا وني فامن دنيتي دي من رأسه أخويرا وني فامن يفاقون بين كايدو قضي الأمر وهنا قال مدامين تجي خيف سنتبه على إننا لم نرى شيئا وده مسيستهم وخيف يوغا ساقي إنما سألناك لتجربتك مقيمة مقولة كنا مقيمة خيرون دينان خيفين ولا مخيف ساقي إيه في المدينة كنا فلا مدامين فرد عليهما قائلا سيدنا يوسف نغيا قضي الأمر الذي تستفتيان فيه أنا غفل من الجنة وفق يساب وفق يساب أنا بدرس من الجنة لأن توخيته بخير ما ممكن يقول بمنا وخيه في النيول ده مفهم فيو أما هنا فانا غمبة خان غم كابن كون غم فيه لما كده يقول مؤمن ما وقال للذي نبي الله يوسف أنا رامسين يجي المن بوري به ظن أنه ناجٍ تلا غارا أنا لم فهم كيسدي منهما اذكرني أنا غاينا سجى غم في فلا عند ربك إذا باترون كوين إن سجى غم في أخرك باترون به ألقى أنا كل لا فلا بهم جنيه فتنة كمان خلنا به نانغ يوسف إن لا ساجيني أنا إذا من جاك كتير غافي متو فأنساه الشيطان أنا الشيطان أنا نبي الله يوسف رانيمو ذكر ربه ماري غامر توفينا بس لما أتوكو على النبي أنا في كنت في الشو على نبي أنا نغنس على من كلفة الجيت كلا كلفة الكوريكوي أفارا أفلو من جه غابانغي بريمير مينيستر غابانغي أمو تورو ما سيسي ما مامني إبراهيم كاسانجيني لما خان يغطي نالنا إبراهيم أنا كشيطان نغارني مكوري ذكر ربي أما هذه خافيما فلبث في السجن أنا غايبي فصار في النار فأنساه الشيطان أنا را يجي من بولي رنيمو ذكر ربه أبطرنا توفيرا يوسف خافيرا كما تمني سفيني هاي نزوما نفسر في المدينة بيه نعم فلبث أنا نسابورا يوسف نغبو كوري في السجن يدكوي بضع سنين أما يدن ديرا إنا ميالا بضع كلفيرا سهما حاصل مناني بدون أمين لأن أنا ننفع نيسول فريفا نيسول فريفا أنا جيني ننفع إبراهيم أنا غيبي أنا نغني داعي بي سلام مامي بي كرمو بي إنا أوكازيون ستين ديني بغير الفيما إنما ميرارا إنا أوكازيون بروفيتي كيرين نعلو نغن يابا يكوزي أنا غيبي مخي نومني مغفوري دانجي كيني تكينا ما بخيبا إخانو التوحيد da tide wari ikam mi khaira kulun tauhid ana ga sai mi khimun sai na kan ya kulun illa bai ga titi so ala nayi ala wanda farama innal hukuma illa lillah ala an kan ya ana ga titi mun nan da mafual donc sai ala mun ga titi so ala ba ko sira nayi ana ga ana nyamme Yusufu ne muna anti alta la fima ani wakati telefoni kera afana ngame ana ina siga ina tete teke sa ina patron ko ana ne mu alta alama ana fe nan sabo akai awa alfa ta ka lunge di kufu si ala ne bara alta ma fa kai ma ha awa khami kai ma fa ibada me ina ga ko gele yikui ana sarake na gole yikui ibada me ana ne na ala na ba ga gine yira shintu men ga gine bila to ana sa sa bi
يقول أمنا منا أمنا ما كان منا تعالى أنا ما كان يوتي تعالى نعم وقال الملك أتبر ساجي لبربو لون نفا من جنم فخيسا من كيف يا ماما لانكي نخينا فسالي فيلم وقال الملك من جنا خي إني أنا أنت أنا خيكي أرى 7 بقرات أنا غندم برا أو نيجينا سولف فيرنانتو سمان نخي خمبو يأكلهن 7 أنا غنيجينا سولف فيرنانتو فبرا فنينانتو إشاف ونيتان خوسخينا نيجي خوسخي سولف فيرنانتو فنيجي تراك بيلي سولف فيرنانتو هذا و7 سنبلات نفان كمبي نغا أولو نغا فرما لتونسي نغا تونسي سولة فري فانتو خضر نخير خندخي وأخرى تونسي سولة فري بتي يابسات جيفان كراخي نخراخي ننفا يبوري على خندخي تراخي دونخي نعم يا أيها الملأ ننام من يمن كابا كيفاي من غير غاية ما يبقى أنا وتم كن تيجيو أفتوني عندي ومالي وغفصل تيمبي في رؤياي ما يخيكوي ويابي وفتوى في ما يخيكوي ويابي في ما يخيكوي إن كنتم تعبرون خوتن سنيري ونو ما فصل تيجي للرؤيا يلا هو كي فصل كلو ما يفهم أنا كنت فيه نعم كي ساقي قالوا يا ما أنا غامفا أخانا أسامبلي من نيلا غامسي أدغاث أحلام أنا خيفو بابو بزنيكي أنا أدغاث الأحلام نو فسر ما تمي خيف بنسام خيفو بابو نيكي وما نحن بعالمين أنا مدة نمو في الدنيا أنا بقولون نسيتوه بتأويل الأحلام أو حلمي تام فسر فيه أصله رؤيانا نحلمنا نعم نخينا سيفنا خمتما في النار ودينا ناخذنا رؤيا دينا ناخذنا حلم بيبنا مثلا صلى الله عليه وسلم الرؤيا من الرحمن والحلم من الشيطان أنا خيمولي نغانقلي الرؤيا أنا غنفتا ما تعلنا خيمولي نغانقلي الحلم أنا غنفتا ما فتا ما الشيطان أنا توامي خينا غيبي أضغاث أحلامي إننا خيم إنسان بوفا فنيكي فسن يوم لا يبنجي لا بايدا وقال الذي نعم إنا من جم كونفنكي وقال الذي مدينا غفلا كونه نجا منهما أنكسي يجمعين فرينيه ياما نعم بالله يوسف أجل سابو فرينيه نأنكسي نانا كونه والذكر أنا غلطو بعد أمة أو وقت يخون كويدا نغامي يبقى وقت يخون كويدا نغامي أفراد نتيم نفر يتوبر سا كيف سر في برفا أفراد نتيم نفر أنا أنبئكم أنا أنت نمني هو خبار دي بتأويله من جاي خبار ده من جاي خبار نغان ساقي أنا أنت نما يخفصلي في اليوم فأرسلوني أنا وون بنينتون وون أسيق جيلي يوسف وون يوسف هم مجيلي فإنه أحسن ما أنا من فإن أتنا يعبر الرؤيا نغان نما خيف سردي وان كاجي فارسلوه انغا بينغا كاجي كوده فدخل عليه انا يوسف وقال ما اخبرت به تعالى انا في تجربه من فا الله تعالى كنا كل غار كده تو جيلي كوده كوده يوسف انا غير يوسف يو ايها الصديق إجنن فلا هالي نعم ايها الصديق إجنن فلا هالي نعم صادقنا انا نندي فله الصديق نندي فله هذه إذا يوسف نندي فله هذه أفتنا أنا ما أخذ ما يغفى مبوك خبار يغفى فساد ربا مبوك في 7 بقرات نينجي سولة فرقافيرا سمان نخي خنبو يأكلهن 7 أما نينجي سولة فرقافيرا نندوكي إشاف نخي خوسيخي و7 سنبلات أنو بوكتونسي سولة فرقافيرا خضر نخي خنخي فانخي وأخرى يابسات بوري ني خرخي ني فاي بوري دوم
na kon ta fi nan na ta kui لعلي ana ga fara ne ko yani ga fa qiya fasari falam be la'alli ana kun dan na kayiki أرجع إلى الناس قبل من خير خما لأن إلى علينا قال يعني لكي أر فسأل سيقولنا لعلهم إمامني من لعلي تامني عادي لعلي ألك أرجع قبل إلى الناس من خير ما لعلهم تامني من جد غاية ما نخدنا مني يعلمون إنما يجي مكان يقولون ما فاقي هم بدنا نم نعم أنا غا وانقا كلهم الرؤيا الصالحة الرؤيا الصالحة أمو في النخي ميري فايا كرينا إبدا رؤيا تا نون خينا خافي نون نيلا ميري فايا توما نكوبا توما جينا توما خما توما إبدا أنا غاكوي فايا توما تيامو دبيري بينا سيما تو دفينا غوار إبدا خيتا ما فينا نكي تام ولي في خما تام أنا غبا فينا را أنا غا أنا نافر وكان غير نعم بغينا سافينا خمسة ملوغة في النار حلم من الشيطان ورؤيا من الرحمن لأن أنا خلنا حلم شيطان نمها من الرحمن لأن أنا خلي رؤيا لأنه فتنا من الرحمن من غير أنا غبي أنا غا نمفيتا آدم يفا من يمين الدار نانا تندي نغا آدم يخلي من يمين الإنسان من النسيان ولا من nek wana nek be go benara ha do afi de fure ka no ba dandara ora no dan se de ma awu tuma ya min dera ha ke ta ka ba mi ti ga yar ma de da ka ba ma ai ko ne ma na ba be la ke ka ine ba bo na be ta be ga wo to ana ka mu ana ta mu ni fa ka ta mu ti ya mi dera Aku bagi bangun. Aku bagi bangun. Jangan lagi bang, bang masih berbayar mi kau. no Donc on est muy findé ada bagi fondasi nan. no Ada on a kolo. no Miri sen ranna khafi inoma na falada kuma na hamu findé amatonga ile kala dangai ka. Na awali na nan. no Fen ranna khafi. Ka. Ai na kan doni la berbede. Ka. no Anda boleh disafala. Nabi Allah Yusuf, anak kan Yusuf aja Siti. Kita ni pada berbeda. Berapa? Kami saya juga faham nak kan? Anak pada faham rumah, namun finde kan, awak faham. Kala. قال Nabi Allah Yusuf nak kore ikhara be. تزرعون Anak rupa makhainan salim. 7 سنين Nyesolo firi. دعبا Dalam korwa bila buru for. Nyesolo firi khaisa sobe kima. فما حصدتم Wana nangai yo khaba. فذروه وغنا سانسي خباقي معلنا راو بمنجينا راو بفارينا وغالو في سنبله ابا بليغنا الاجي اولي اها والو اولي كنا إلا قليلا فو سيدي قسبي الكوردي مما سيدا تأكلون وانا غدوما adon kai tambiri wara khirnaki wagalu awole kunna ثم يأتي 7 adaga nakambi nyansere fere bede famene faade شداد nam fama korokode afina bimbiri nyinanna من بعد ذلك nyansere fere sinye dangi khambi يأكل ما nyansere fere firande da kham faade bimbiri sama da kham kuide na mama sedunde قدمتم لهن wala khando ko ya ko ya no don sai na khaira na nyansere fere bimbiri nasa na fama dunde na wakati na إلا قليلا fo sedi gurdi fan مما seda to توسنون ko fama na kan gata de o man gafi lisansi da tunai na fa o kano wonne ne folode ثم na gambi يأتي عام anaga nyende fama ne fade kore dan solo fere koro ko fanda dangi من بعد ذلك dan solo fere koro ko dangi gambi يغاث الناس mi re fama tunai fanyi sotade فيه fihi nanan kui ويعصرون bam fama bere fam bumde Fihi. bam fama bere sulunde Fihi. fihi na wakati na fama kui bam fama ne rabade bela to khiye tan nye sole fere fin nan falaka
mais ne yesa le fere firian de dabar ne yo ba kiyem na fara ka mais nabi la yusufa atanna kana fa ya ana kana fa sa fa de be ana ga be am misra bogi afin de bogi nan na ganu fin de khaisa bogi la na fan kifa ina tan ka bisinge ne misra bogi fan da ki ne est-ce que on bara ko ndo ya karamanki le re parce que misra bogi ma ne ja ko ure kena na misra na nilu ure na nan se kele Éthiopie na ma nilu azra wa nilu abuye bela me il faut le sikele Soudan pour le sikele Éthiopie ne ko ina fili na lang nilu bleu nilu blanc ne fili na fa goro ko misra jamane ko e yamane kusa na kure kere misra balo ko nan kunna e bala sa nan e na kure kere ye nan tongo ma e no aren yere elima kure kuli to na be e na ma canalisation ka ba de e ko go be isi da hakko baya bela me ye ko roba ade kuma be kai la minna parce que beaucoup fanyina bela me ana ma be wombe ana ta mu foro ya ko sai ka be hauna na kine ana ga Sayyidina Yusuf ayi ko ta na hannaba wanda nan ma wanda ga doyi ye khaba e khati doyi e ma du ye ko ba na ma ko ma ande ba wa duna ana kelne na findi économie lonni fo le nan fan na ma science agricole ça lonni belbele Sayyidina Yusufa anana na folo na wakati kaisa lo ni belbele anana tiyani bala mene anaga nabi allah yusuf alayhi salam to ke khiye fasardi na khambi faman na lo ni be safarika anaga na solo fere bengbele solo fere fanna dangi anaga yego ti famene fadi woma ne yego ti fama so te tem na refa awa mi refa mkeli e meira be le film fait pas pour le parce que tant et ina boinan na ba mana tem da rejen na kai sima haya ko sa tan film be non wa qala al malik na to fa nan na kai kore men gena khamasi etuni bihi ana ko safaran ko ana nan kiye fa sarhi ko safara li ikrami ana ko qabiya لماذا ظهر له من العلم والكمال من جبرا نوني نخانتو أنون كمالي نانا تو أنا كا مغيبة أنا وصف على مقمة يتوني بيوصف على مقمة فلما جاءه الرسول أنا تفا سيدنا يوسف قمة يجب مني قال سيدنا يوسف أنا غامسي ارجع إلى ربك أنا غامو من مجيني بلين إغا باترونكم Après il a moi il t'a envoyé avec ça. Et là na famille l'intégrer patron Beram. Non. Ayo. Hal wal kenara. Afala men ala patron Beram. Il je il a bien bilé il a patron fort. Fasaluhu il a sa wori. ما بال النسوة إنها جنيه خفيفة في النغ من سرا التي ناتنما قطعن أيديهن الخيب الخيب يقولوا الخيب الخيب خبا يقولا نيرا إن ربي أنا بس أنت ماري عليم بكيدهن هذا بريدا ليه غابنا يوم مؤمن ماذا سيسير ويخدمون جنيه غزالة قال من جانا غاي جنيه ملانكوري أنا غامسي ما خطبكن أنا ودم ما في من سيرا إذ تمنا غاي راودتن يوسف عن نفسه وتو يا أبو يوسف را وتو بلا يوسف فورا أفعل كان ساوسمو قلنا نجدي نرى فلكوري حاشا لله إن سنين تلبي ما علمنا من سوء نعم مدام موسى جبا فينيا ريون دكلمة عليه يوسف ما ومميلا يوتو عينا نعم قالت امرأة العزيز نعم نتيم ينكره Premier ministre Aziz Misra أخاك نيجي عليها نانا غاميني كره نانا غيفلا الآن أنا بياكوسي حصل الحق أنا غنون دي برا في غير غنون دي فلوبي
أنا راودته عن نفسه أنا غندنا بلا فغريو عندنا رفين يتكمل عندنا يتكمل ساسرو وإنه أنا يوسف لمن الصادقين تننا نندي تنا أنا نندي فلي ننديرا نعم نندي فلي فاي ننديرا دونكو عندنا بلا فغريو نعم ذلك أنا نافين خنكي ليعلم نجد كلنا أنا كو أخاكلم أني أنت لم أخنه أنت ما ينفع بالغيب فين هو وقت ما ينفع مو بالغيب أخامبي وأن الله ما يجينا كده أنت لا يهدي أيام ما تيجي جموكا نجاتي ما كيد الخائنين أو ينفع تيجي هذا بري ويبين غيب نعم يويني نعم أفلا فين ذلك ليعلم أني لم أكنه بالغيب نعم وأن الله لا يهدي كيد الخائنين مفسرين بور متان دخلي نعم ألو مفسرين دخلي ألو طبري نعم برامي نعم أمي ابن كثير أمي نيندوني نينغي نعم السيدنا يوسف نيا خرم فيه نعم ذلك أنا نكي أركي نخمن بوركو أني فلاري نعم ليعلم ألكو عزيز مصر كله نعم أن ندم لم أخنه بالغيب نعم ما ينفعكم بفو نعم لوجري نعم برامي نعم نينغا أنا يدي خليني ساقا ويفاي parce que voilà tout na yale ba ado na yale ka wa ine de ka wa ina wala min as-sadiqin نعم ibrahim anna yale ka isa aw yifde dalika na ya alama alkum mamari ka tulu anni antam lam akhunhu bil ghaib ma yanfa akhamni few parce que xamé mu fi ne banna نعم ibrahim نعم nan yata fi na mu fi ne banna نعم ha na tafsir fi fa amene allo ibn qayyim al-jawziyya ne janna anna yale kana خاوي نايدون كيلا كارو تباري أريبون كثير أنو نيجون بيجي نجد نحن السيدنا يوسف نجيمسي ذلك أنا كذا أعلم عليكم نجينا نقول أني أنت لم أكن ما ينفع بالغيب فين هم كوي أخامبي وأن الله تعالى لا يهدي أمور أن يتيما كيد الخائنين برامي نعم ب أنا لوني خاو جنتيا نعم أنا غافز كان هذا النخيل ومبارك نتوبي إبراهيم بس لون ينسى واقع من جاء نغا نبي الله يوسف مسوع إبراهيم نغا فيني أخا كونسير لون يغم لكي أنا وانغا كلهم مخي يقول لما يخلو بريسيلا يخلو كيتي بولونا سي نعم بما في بالبداية ولا من وقع الناتربة وقع في يا في النك كيف نعم ما في نرى نون فلافا ومبراتي لتوبينيا نون فلافا ومبراتي لتوبينيا نا يلي خا براتي نون دي ربي نون دي مسين أنا نون دي تفنا تلان كونترو ما أبرا وكيل بي أبرا نون دي ساكنة ما بي وما براتو بي نا يلي خا afa urgintia na khan soto baso wali ko be kuilu ka me donga do va non di sa kenema ana la sayna yusuf maka na ma finda ta fa be urgintia parce que ta na fa do sayna yusuf aba finda be be ha gidera ya ha mori la kana kam na babbe donc wombara ibe ke ya to ye nana to alquranul karim ajal afasar khashar ma tafsir kitabu ya kama afasar kono tafsir kitabu ya fambiri ndena fasaditi ajiren ndena to ndefa na fasaditi ajiren ne to nye alo na ya bagi tabariye tan anu bon kasi ne ta yi wa ndo ga findi yusuf nangbe bon bore tan ibn qayyim al-jawziyya ne ta ta yi wa ndo ga findi ya ni rabira ala kullu ila ba sa de na al-qur'an nan yi wa al-qur'an fate anu ga kalangiya dan de shi da ha bene ne ya rabbi ya ilahi al-ghayrun ni shawtu safi na ba al-ghayr ba sallallahu mawlana al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiy المصطفى
الكريم. آمين الله. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم وفق ولاة أمورنا للعمل بما فيه خير البلاد والعباد يا رب العالمين. اللهم اجعل بلادنا لجنة آمنة مطمئنة يأتيها رزقها من كل مكان. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم بحق الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي